الدعم والعون لكافة أبناء المنظومة الرياضية. مراسلنا في القاهرة أحمد نوير لديه التفاصيل. في صلح مصر شعار حملته احتفالية اليوبيل الفضي لنقابة المهن الرياضية المصرية بمناسبة مرور 25 عاما على تأسيسها والمعنية بخدمة العاملين بالمنظومة الرياضية. وفي ظل هذه الاحتفالية ثار النقاش حول ما قدمته النقابة للرياضيين المصريين والتحديات التي تواجهها من أجل إيصال الدعم لهم معنويا وماديا. الشغل الأساسي والفكرة الأساسية من نقابة المهن الرياضية كانت بتأكد على أنها ترعى حقوق أعضائها وترعى كل النزاعات التي من الممكن أن تتم في الميدان الرياضي، والحقيقة دي للأسف الشديد ما قدرتش تحققه طوال الفترة الماضية. الناس كلها بتطالب أن هناك محكمة رياضية. طب أنا كنت بقول لهم أن عندنا في النقابة محكمة، بس كنا عايزين نقول تفعيلها إزاي. إحنا فعلناها. وعلى هامش الاحتفال جاءت التكريمات لعدد من نجوم مصر في مختلف اللعبات والذين تحققت على أيديهم إنجازات رياضية سواء من القدامى أو الحاليين وفاء لما قدموه للرياضة المصرية، علاوة أيضا على تكريم رموز الإعلام الرياضي بمصر. أنا بدعو كل القائمين على الرياضة أن هم يرجعوا بسجلاتهم لورا كده ويشوفوا الأبطال اللي عملوا سجلات مشرفة لمصر ويشوفوا إيه الاحتياجات اللي هم طالبينها ويلبوها لهم. نتمنى أن الرياضة أو المهن الرياضية تزدهر، يبقى لها كيان، يبقى لها اسم، يبقى لها، مش عايز أقول زي كل النقابات إن ياخدوا وضعهم وياخدوا حقهم. إن الرياضة يعني زي ما كنت بتكلم هي مفتاح، ما حدش حاسس بيه، مفتاح للسياسة، للاقتصاد، للتجمع، للشباب، لتنوير الشباب، لثقافة الشباب. وخلال الاحتفالية أثار بعض مسؤولي النقابة مقترحات منها إمكانية إقامة رابطة رسمية للمشجعين تابعة للنقابة والإشراف على الملاعب المفتوحة في مصر من حيث توافر عناصر الأمن والسلامة بها. تكريم نخبة من الرياضيين المصريين السابقين والحاليين في ذكرى اليوبيل الفضي لنقابة المهن الرياضية إنما يمثل لمسة عرفان بما حققوه من إنجازات وحافزا للأجيال الحالية على تحقيق المزيد مستقبلا. أحمد نوير، الجزيرة الرياضية من القاهرة. على هامش بطولة الكأس الدولية لأقل من 18 عاما والتي احتضنتها ملاعب أكاديمية أسباير هنا في الدوحة، سلط